من اليسر يا عباس رجعت تضعوني، اقعد يا راعي النوماس عين متوني. من اليسر يا عباس رجعت تضعوني، اقعد يا راعي النوماس عين متوني. شوف ايش جرالي خويا، شوف ايش جرالي، شوف ايش جرالي خويا، شوف ايش جرالي. سيعتي بعودت زينب المظلومة، عتابي المين كسير خاطر مظلومة، وحيني المين بعيد صدت على الحومة. ذكرت يوم عاشر ويش جرى بيوم، يا الحادي صاحت الخاب ارحم دليلي، انا العقيلة رجال مرني بكفيلي. يا الحادي صاحت الخاب ارحم دليلي، انا العقيلة رجال مرني بكفيلي. ارد اشكي حالي خويا، ارد اشكي حالي، ارد اشكي حالي خويا، ارد اشكي حالي. من اليسر يا عباس رجعت تضعوني، اقعد يا راعي النوماس عين متوني. من اليسر يا عباس رجعت تضعوني، اقعد يا راعي النوماس عين متوني. شوف ايش جرالي خويا، شوف ايش جرالي، شوف ايش جرالي خويا، شوف ايش جرالي. والحادي سمع والنوم هلين في بيه، ومن عباس ابوها شيء اللي تريده، خلي العين ويخلص. فعرف ان هذا الامر لا يستطيع ان يمحى، فكانت كلمات زينب سلام الله عليها: فوالله لن تمحوا ذكرنا ولا تميتوا وحينا ولا يسقط عن تعارها، فايامك الا مدد، الى تكملة كلام السيدة زينب سلام الله عليه. كلمات محسوبة لا تطلق هباء اخوانا الاعزاء. يشهد لذلك مواقفها البطولية المشرفة من بدء قيام اخيها الامام الحسين سلام الله عليه باعباء الامامة حتى شهادته عليه السلام، وخاصة من بدء نهضته عليه السلام حتى انتهاء قضايا السبي والأسر والرجوع ببقايا حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، ومنها حتى ارتحالها من هذه الدنيا إلى الدار الآخرة. ففي كل هذه المدة الطويلة التي عاشتها السيدة زينب سلام الله عليها والفترة العصيبة، قامت السيدة زينب سلام الله عليها مقام أمها فاطمة الزهراء في دور المشاركة، ونابت عنها في مهمة الإبقاء، وقدمت في سبيل ذلك كل ما قدمت. يعني ذكرنا قبل قليل أبناؤها سير قدمته، نعم، ليس فقط أبناؤها، أخوتها، أبناء عمومتها قدمت، حتى لقبت بكونها نائبة الزهراء سلام الله عليها. هذا لقب من الألقاب السيدة زينب سلام الله عليه. فكما كانت الأم فاطمة الزهراء شاركت زوجها وإمامها علي بن أبي طالب عليه السلام
في مهمة الإبقاء للدين الإسلامي، وقدمت نفسها ضحية، ودمها ووقاء ومحاسنها وقرابتها ليبقى الإسلام على نزاهته وقدسيته وطهارته. زينب فعلت ذلك الأمر مع من؟ مع أخاه الإمام الحسين سلام الله عليه في مهمة الإبقاء، وقدمت ما قدمت لتصون نزاهة الإسلام وتحفظ قدسيته وطهارته. يعني نعرف أن يزيد لعنة الله عليه ما بقى بعد معركة الطف، لم يبقى إلا بضع سنين وانقلب الحال عليه. هذا الأمر لم يأتي اعتباطا، هذا كان من أمور تعبوية جعلتها السيدة زينب سلام الله عليها جل اهتمامها. نعم هنالك أخوانا الأعزاء أمور جميلة جدا فعلتها السيدة زينب سلام الله عليها. كانت تطلق على هؤلاء تقول لهم أنتم أبناء الطلقاء، وتشويه الدين هو منكم أنتم يا أبناء الطلقاء. أبناء الطلقاء معروفين، احنا لا نريد أن نعطي حوادث التاريخ في مسألة يعني الجميع يعرفها، لكن هذه المرة كان من القربان اخوان الأعزاء؟ هو الحسين سلام الله عليه، وزينب سلام الله عليه شاطرته بتقديم نفسها أسيرة ودم ولديها وقاء، وراحت في موكب السبي من كربلاء. والله يوم أمس قرأت رواية أبكتني، كانت سلام الله عليها زينب عندما يضيق صدرها تذهب ليلا للخروج لزيارة قبر جدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيذهب الحسن على يمينها والحسين على شمالها وعلي بن أبي طالب عليه السلام أمامهم ومعه مشعل، قبل أن يصل إلى قبر رسول الله يطفئ المشعل فيناديه الحسن والحسين: لماذا أطفأت يا أبانا يا علي بن أبي طالب؟ يقول لهم: إني أخاف أن يشاهد جسد زينب أو خيال زينب أحد المارة. هذا زينب سلام الله عليها لا أحد يسمع لها صوتا ولا أحد يشاهد لها هيبة، وتأتي في مجلس الفسق والجور والطغيان واللهو والرقص، مجلس يزيد لعنة الله عليه، وأمام الملأ مقيدة ومكبلة بالأقياد، ويتكلمون ويسبون، وهنالك من يقول اجعلها لي جارية، والآخر يقول هذه الكلمات التي تخرج الإنسان من الدين الإسلامي، لأن الله تعالى يقول: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. أنا دائما أذكر هذه الآية المباركة، وهي قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. أنا دائما أذكرها، وأرجو من الإخوة جميعا أن يجعلون هذه الآية المباركة رمزا له. وأن هذه آية يجب علينا تطبيقها، يجب علينا. هنالك بعض الأشعار قيلت على لسان الإمام عليه السلام، يقول: إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي يا سيوف خذيني. ثم أن السيدة زينب سلام الله عليها من علمها بما يجري عليها وعلى موكب كربلاء من بلايا ورزايا في هذه الرحلة، رحلة السبي، شاركت أخاه الإمام الحسين في سفره. هذه مشاطرة له ومشاطرة لهموم الحسين، وهي مسرورة على أنها في خدمة أخيها وإمامها. والله امرأة بطلة، امرأة يصعب علينا وصفها. الرؤوس مرتفعة على الرماح، وهي تشاهد رأس أخيها ورأس ابنيها ورأس أحفادها وأبنائها وأبناء عمومتها. هذه السيدة زينب سلام الله عليها. نعم عليها السلام قدمت كما ذكرنا محمد وعون، وألبستهما لباس الحرب، وأمرتهما بنصرة أخيها الإمام الحسين سلام الله عليه، ومجاهدة أعدائه وتفديه بأنفسهما من أجله. فتقدم بين يدي الإمام الحسين سلام الله عليه أولا محمد بن عبد الله بن جعفر بن أبي طالب عليه السلام، وأخذ يقاتل وهو يرتجز ويقول:
نشكو إلى الله من العدوان قتل قوم في الورى عميان قد تركوا معالم القرآن ومحكم التنزيل والتبيان وأظهروا الكفر مع الطغيان. كلمات صعبة جدا، كلمات تصرح بكفر من قاتل هؤلاء أهل البيت سلام الله عليهم. فقاتل محمد بن عبد الله بن جعفر ابن السيدة زينب سلام الله عليه بين يدي إمامه قتال الأبطال حتى قتل الكثير منهم، ثم برز بعد ذلك أخوه عون ابن عبد الله بن جعفر ابن السيدة زينب سلام الله عليه ويقول وهو يرتجز: إن تنكروني فأنا ابن جعفر شهيد صدق في الجنان أزهري يطير فيها في جناح أخضر كفى بهذا شرف في المحشر. اي والله كفى هذا بشرف في المحشر. أبوه من وأمه من، وقتل على من، ودافع على من الذي يصل إليكم مولانا؟ مستحيل. يجب علينا أن نقتدي بهم. كلمات أشعار موثقة ينقلها المخالف قبل الموالي. هذا هو عون ابن السيدة زينب بن جعفر بن أبي طالب يقول: إن تنكروني فأنا ابن جعفر شهيد صدق في الجنان أزهري يطير فيها بجناح أخضر كفى بهذا شرف في المحشر. إلى تكملة الأشعار والارتجازات التي كانوا يرتجزوها. هذه السيدة زينب، وهذه بعض الأمور التي أحببنا أن نذكرها في هذه الغرفة الطيبة المبارك، عسى أن يتقبلها منا ومنكم أخوانا الأعزاء، وعسى أن تكون هذه المشاركة يعني في ميزان أعمالنا وفي ميزان أعمال الغرفة المباركة، غرفة سفينة النجاة. آسف أستاذي وأخي أرض البقيع على الإطالة على المايك. لكم المايك إن شاء الله الآن معطر ومصب الصلاة على محمد وآله. أريض ما جيت الوينتها صاحت يا ذكر بدنياي عد من عفتني حان الوعد يا وفاي يا العاهدتني صاحت يا ذكر بدنياي عد من عفتني حان الوعد يا وفاي يا العاهدتني. جاوب سؤالي اي خويا جاوب سؤالي جاوب سؤالي خويا جاوب سؤالي. من اليسر يا عباس رجعت ضعوني اقعد يا راعي النوماس عاينمتوني. من اليسر يا عباس رجعت ضعوني اقعد يا راعي النوماس عاينمتوني. شوف اشترالي خويا شوف اشترالي شوف اشترالي خويا شوف اشترالي. يا موقف أذكره أنسى يا موقف ولا السعضاي من كترين هضم ترجيف اي والله ترجيف. أنا يا موقف أذكره وانسى يا موقف ولا السعضاي من كثرين هضم ترجيف. مكتوف بحبل والقلب دم ينزف وعني الصوت بجفوفي قمت أشقف
عني الصوت بجفوفي قمت أشقف بين الحرم والأطفال يحيرني دهري وماني شف دمع الهمال وش كثر صبري بين الحرم والأطفال حيرني دهري ماني شف دمع الهمال وش كثر صبري ما عندي والي خويا ما عندي والي